السلام عليكم حبابي، لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ اموركم جيده؟ اليوم ان شاء الله بغيت نقترح عليكم واحد العصير ديال خيزو. راه كتعرفوا خيزو الفوائد ديالو، وكيجي زوين بزاف وبنين وجد اقتصادي في متناول الجميع. انا غندوز معكم دابا المقادير. كنحتاجوا لهاد الحك ديال دانون. انا لقيت هذا، ما لقيتش دانون ديال الخوخ، يمكن لكم تاخذوا غير دانون ديال الخوخ. عندكم واحد ال sachet ديال la vanille. شديت 5 ديال الخزويات، نقيتهم وغليتهم، كلشي كيعرف هاد الطريقة هذه. المهم يكون مغطي الماء عليهم. شديت 5 ديال الليمونات عصرتهم، وسنيده على حساب الذوق. دابا غندوزو للطريقة ديال التحضير. هانتوما في الخلاط الكهربائي كنديروا داك خيزو اللي بالماء، كنزيدوا عليه داك دانون. قلت لكم الا ما لقيتوش هذا يمكن لكم ديروا غير دانون ديال الخو، حيت انا ما لقيتوش. كنزيدوا ال sachet ديال la vanille، كتزيدوا العصير ديال الليمون، والسكر على حسب الذوق. انا ما يمكنليش نحدد لكم الكمية، حيت كما كنقول لكم ديما كاين اللي كيبغي حلو، كاين اللي كيبغي مسوس، على حسب الذوق ديالكم. صافي، ومن بعد كنخلطوا كلشي.